مساء الخير، وش رايكم؟ ان شاء الله تكونوا توحشتوني كما انا توحشتكم بزاف. قول على معوج سكر هكا. اليوم كاين une personne اللي نحبها بزاف، خويا زيكولاتا، من رمضان ويقول شري PC شري PC شري PC، وانا j'ai pas eu le temps، alors شريت له ال PC اللي كنحبو. ترى يلا نروحو نديرو surprise ومن بعد نروحو l'ouverture تاع محمد تاع ال restaurant ديالو. يلا و bien sûr كرهت الطوموبيل هكا وانا خدامه هكا وانا نجري، عييت انا ماليشيه هنا les environs تاعي تدري ابراهيم شراقه et tout، نروح لهم بوسيلة نقل جد confortable and نموت عليها. هاد le côté caché اللي كنتو مخبياتو، ايوا اليوم احنا نوريهم. يلا صحاباتي نعرفكم ب Happiness. Yay، this is my happiness، so انا نعيط لها happiness.